السلام عليكم، مرحبا بكم في السلسلة ديالنا ديال طريق التعافي النجاح في الحياة. ودوينا على شلا مواضيع نسبا. اخر موضوع كنا دوينا عليه هو النية، كيفاش تطلب تكبر الدعوات ديالك، لمن تطلبهم، على قبل الاعتقادات. وهاد الاعتقادات فين تيتكونوا في واحد l'organe اللي عندنا كاملين، هو القلب. القلب كما قلنا في l'épisode القدام بانه فيه 40,000 neurones، عنده واحد le champ électromagnétique il est beaucoup plus puissant que celui du cerveau ديال الدماغ. اللي لاحظنا في الاسلام تيدوي على القلب، في البوذية حتى هو، في ال taoïsme، ال soufisme، جميع الفلاسفة، كلشي بزاف الناس يدويو على القلب هو comme le siège. Aujourd'hui la science elle est en train de démontrer ça. القلب، دقه القلب ماشي غير تيصيفط الدم le corps ديالنا، تيصيفط بزاف les informations، بزاف اللي منهم les croyances. وحاجه اخرى نزيدكم، لاحظنا بان متى تنكونوا مرتاحين ولا متى نكونوا تكون عندنا une émotion d'amour، تكونوا دقات القلب harmonieux، تكونوا مقادين، تكونوش مستريسين. ولهذا خاصنا نعرفوا بان تبقاش تفكر بدماغك، تولي تفكر بقلبك. وفي هارفارد نزيدكم معلومة اخرى، هارفارد elle a validé بان السجود c'est très bien pour la santé. علاش؟ لانهم تنسجدوا le préfrontal cortex، هاد la partie de l'esprit analytique اللي تيتحكم لينا في les décisions، في l'analyse critique، تنحطوها لتحت تيهبط، donc هو تيكون لتحت والقلب تيولي هو المهزوز، donc تترتاح automatiquement. Elle est déjà validée. كاينه وهاد la science ديال ال neurocardiographie اللي داخله في les neurosciences، اللي تتقول بان بزاف les informations qui sont envoyées من القلب للدماغ، والدماغ ماشي الدماغ هو اللي تيصيفط بزاف المعلومات للقلب، c'est plutôt l'inverse. وغادي نرجعو هاد القلب شنو فيه؟ فيه les valeurs، فيه بحال قلتي واش il est bien، il est pas bien pour moi، il est bien، il est pas bien pour moi. دابا داكشي بالقلبك كيفاش تتحس. علاش parfois تيجي عندك شي واحد، تيجي شي واحد دخل للدار et tout ça، تتحس به électrique، ما عجبكش، ما حسيتيش به، ما ارتاحيتيش ليه، لان les subconscients en fait تيدويو مع بعضياتها. ولا واحد تيفكر فيك ولا تيقول له شي حاجة، تنقول القلب على القلب. C'est vrai، علاش قلبنا مكونيكتي مع روحنا، الارواح تدوي مع بعضياتها، والارواح تدوي مع بعضياتها ماشي باللغة اللي تندويو انا وياك. دابا تقدر تشوف فيا انا تندوي معاك دابا، هي تنقول لك هادشي، تقدر تقول هذا جالس يخبق، هادشي جالس كذاب. En fait تقدر دير une interprétation ديالك، تقدر تقول هذا مزيان، تتاثر، تقدر ما تتاثرش. اما les subconscients تيتلاقاو مع بعضياتهم وتيدويو، الارواح تيتلاقاو مع بعضياتهم، عندهم لغة ديالهم بوحدها. الصادق تيتلاقى مع الصادق، الكذاب تيتلاقى مع الكذاب، المنافق مع المنافق. Impossible يكون un décalage، c'est un autre monde. وهذا الدكتور وجيه déjà دوا عليها في واحد le podcast ديالو، تقدروا تشوفوا تقلبوا عليه وتدويو عليه وتشوفوه بغيتو تعمقوا. Donc عرفنا المكونات ديال الانسان، عرفنا l'ADN باننا nous avons des talents cachés، nous avons des traumas transgénérationnels اللي جايين من والدينا من جدودنا. عرفنا بان النية ومع الحمد تقدر توصلنا داكشي اللي بغينا، نزيدو عليها العمل aussi. وكاين القلب le siège. القلب الصوفية تندويو على تزكيه النفس، تزكيه القلب. خاصنا نحيدو من قلبنا الامراض القلبية اللي تنسميهم. شنو هما هاد الامراض القلبية؟ الحسد، الكذوب، النفاق. هاد الناس هادو en fait ما غاديش يوصلوا شي نجاح في حياتهم، ما غاديش يوصلوا، ولا كاع اللي غادي يوصلوا غادي يرجع عليهم في صحتهم، في ولادهم، في la lignée ديالهم. المهم غادي تخرج فيهم، غادي تخرج، لان l'énergie تترجع لك. La loi de résonance qui ديال اينشتاين اللي كانوا داروها، c'est la deuxième loi ديال l'univers si je me trompe pas. كاينه la première loi، c'est la source divine، la deuxième c'est la loi de résonance. سمعوها، عطيني عقلك وودنيك الله يرضي عليك وتصنت. L'univers، الكون، c'est un miroir، مرايا الشخصية ديالنا، de ce que nous sommes في l'intérieur. The universe is a mirror of who we are. L'identity. Donc في قلبك. Et nous sommes، حنايا كإنسان، nous sommes que la réflexion de notre état d'intérieur. C'est-à-dire، أنا كنت معصب. Donc غادي نخرج العصب اللي عيبتك، اللي قلت لك حمار par exemple، حاشاكم حاشا لله. ماشي انا عيبتك انت، انا اللي بحال تنعيب راسي، انا اللي تنشوف راسي حمار. اللي كعيتي عليها اللي قلت لي ما تعيبنيش، لانك انت تتحس براسك بانك حمار، تتيقها متيقها، عندك واحد الحاجة داخله عندك الداخل ديالك تتيقها. هادشي علاش واحد ملي تيعيبنا et tout ça تيبقى فينا الحال ولا تيبقاو تعصبوا et tout ça. يبغى يعيب الله يعاونو، معيوب ما تيلصقش ما تيأثرش. En fait على حساب واش عندك la capacité de supporter ou pas. هادي موضوع اخر، دابا ندوي على المشاعر في واحد un autre épisode. هذا هو القلب. Donc القلب مهم، مهم بزاف بزاف بزاف. دابا بغيتك دير واحد l'exercice، تجلس مع راساتك وتدوي مع قلبك. قلبك هو داك الانسان الطفل الصغير اللي كان ديك الملاك اللي كان innocent، اللي كانوا عنده احلام، اللي كانوا عنده ماشي احلام، c'est شي حاجة اكثر من احلام، اهداف في هذه الحياة، كانت عنده une mission. قلبك هو روحك. حط يديك على قلبك وتنفس. Déjà درنا هاد l'exercice auparavant. وارتاح وشوفوا شنو غادي يقول لك. شوف الاعتقادات اللي فيه، شوف واش فيه شي مرض باش تقدر تزكيه. تزكية النفس تبدا بزاف، منها الصيام. عندنا في شهر رمضان تبارك الله ديال الصيام تنصومو. الحق ماشي تنصومو على هاد الماكلة بوحدها، خاصك تصوم عينيك، تصوم ودنيك، تصوم فمك. ماشي انت جالس تعيا النهار كامل وتقول لي تنصوم. الماكلة بوحدها mais c'est pas suffisant، خاص جميع الجوارح ديالك. وكلما درتي الصيام جميع الجوارح كلما تتنقى اكثر. لان الصيام شنو تيدير؟ واش عارفين الصيام scientifiquement شنو تيوقع؟ En fait الدماغ ما تياكلش، الجسم ما تياكلش، ما تيعطيش داكشي، تبدا تنقي فيه. شنو تيدير الخلايا؟ En fait تيمشيو يبداو يتغداو من الخلايا اللي مرضين واللي ميتين، تيبداو ياكلوهم، تيبداو بهم هما الاولانيين. Donc تتبقى تنقى، تتبقى تنقى من الداخل. و y a pas plus puissant que ça. اغتنموا الفرصة، ودوي مع قلبك، ودير النية، ودير الحمد، وتسامح، وسامح لراسك، لان دوك الاغلاط اللي درتي قبل راه ما كنتيش واعي، ما كانش عندك الوعي. سامح لراسك وسامح الناس، و surtout سامح لوالديك على الحب اللي ما عطاوش ليك بالطريقة اللي كانت خاصاك نتايا. مساكن تا هما ما عارفينش، تا هما يعيشوا، تا هما كانوا اطفال مع والديهم. ما تبقاش شاد داكشي في قلبك، سامح. وهادشي علاش التسامح حاجة مهمة. جرب في هاد اليومين ولا 3 ايام ولا سيمانه، في الصباح من تفيق، يلا تفيق، حمد الله وشكرو، دير الحمد، كتب واحد 3 الحوايج اللي تتحمد لهم الله. حمد الله غير بانك فقتي، بانك تتنفس، بانك تتشوف، بانك بصحتك تقدر تاكل شي حاجة بساطين، حتى بانك عندك دار، بانك في عندك فين تنعس. من بعد بالليل دوز النهار ديالك، بالليل قبل ما تنعس تسامح، تسامح باي حاجة اللي ضراتك في داك النهار، ولا اي حاجة اللي درتيها اللي ما عجباتكش مع راسك. سامح لراسك. جربوا هاد l'exercice لمدة 3 ايام ولا سيمانه، وشوف التغيير ديال l'énergie ديالك، ورجعوا علينا الخبار و partageاو معنا. باش تشاركوا معنا في ال tirage au sort ان شاء الله، وتكونوا من 10 الناس اللي غادي يربحوا ال coaching، ال programme de coaching pendant 3 mois. ونشوفكم في الحلقة المقبلة اللي غادي ندويو على le cerveau qui est un système de validation، un système de décodage. تبارك الله عليكم.